اذا باكر متت وصوهن النسوان، خل بعال صوتي يصرخن ويبكن، وخل حمزة الصغير على القبر معلوق، وخواتي على القبر خلوهن يلطمن، ومجنون المحلة خل يجي وياكم، واذا ممكن بصف يبات اللي يمه مواضيع وضحك واسرار، ولا يمه معاناة اللي يمر بيها، وهاي الليلة ما تقضى أبد، مو مسألة وحشة، بلا تدخين صعبة الليلة أقضيها. وخلص يا روح لا تهمين، شوية ونلتقي بربنا الرحيم الراحم اللي يرحم، وما أتصور المثله يعذبني، وأكيد بشكو كلمة طيب الخاطر يسمعني.